مشاهدينا متابعينا الاعزاء، شاهدنا وتابعنا الشوط الماضي والتعلق الواضح بالفعل في ذلك الشوط بتعلق شواهين وانتزاعها لشوطنا الخامس من تعداد اشواطنا الصباحيه. التهاني موصوله لمبارك بالصغير بن علي بن دري المنصوري، وسلام يا بن دري مع فوز شواهين في ذلك الشوط. تهانينا ايضا لكل الفائزين بالمراكز الاولى. ننطلق معاكم في سادس اشواط الصباح، وشوطنا السادس يحمل انطلاقه مثيره وجميله للغايه. شوط الحول المهجنات العصايل والثمانية الكيلو المترات حاضرة في هذا التحدي. مشاهدينا نبدأ مع صدارة المركز الأول لكي نتابع صعبة في مقدمة هذا الشوط لسيد أحمد بن خلفان بن عبيد المزروعي، واللي تليها قدع على المركز الثاني. يتقدم مع قدع السيد أحمد بن عبد الله بن خميس المرر، يتابع قدع بدورها في هذا الموقع. والمركز الثالث اصبح من نصيبه مسندم. يا سلام، زايد بن محمد بن زايد المنصوري يقدم انطلاقة مسندم في هذا الشوط، بينما نتابع المركز الرابع. وصلت مشاهدينا الاعزاء الكايدة للسيد سعيد بن محمد برصاص المنصوري، يدفع بالكايدة على مستوى المركز الرابع. واللي تليها في المركز الخامس هذه هذبة للسيد سعيد بن محمد بن قذران المزروعي، ومن الجانب الاخر ملوح للسيد راشد بن هادم بالضحاك المنصوري مقدما ملوح في هذا الشوط. في هذا التحدي نشاهد وصولا جميل من حفله للسيد احمد بن عبد الله بن ضاحي، يتابع ايضا حفله بهذا الانطلاق الجميل والممتاز نحو المركز السابع في هذه اللحظات وفي هذه الانطلاقه المثيره. بنشوف المركز الثامن مشاهدينا الاعزاء، كوكبه اخرى قادمه في هذا الشوط مع المركز الثامن والقدوم في هذه اللحظات والوصول من هذه الشعارات. نتابع الوصلات هذه مكيده. الله يا سلام، مسلم بن احمد بن حمد بن حميله المزروعي يقدم شعاره الممتاز والكبير مع مكيده في هذا التحدي تخصصا في رقص الكبار مع شعار بن حميله المزروعي. وتابع الوصلة امجاد لشعار محمد بن راشد بالسم المنصوري، يتابع امجاد في هذا اللقاء الجميل. والعاشره اللي هي بشاير لسيد احمد بن خلف بن براك المزروعي، شعار فارس ياتينا على ظهر البشاير. هكذا النتيجه للمراكز الاوليه، العشره المراكز الاولى لشوطنا مشاهدينا الاعزاء سادس اشواط الصباح لشوط الذلل المهجنات الاصايل. يا سلام، نعود الى البدايه وصعبه على المقدمه، صعبه على كل المشاركين من خلال وجودها في هذا الموقع. تتواجد بالصداره في المقدمه. يا سلام، يتابع صعبه سيد احمد بن خلفان بن عبيد المزروعي وعلي الميمر في تضميرها وتدريبها والمسايره بهذه الانطلاقه الجميله، بينما كذا تاتينا بهذا الاسم الحساس على المركز الثاني لسيد احمد بن عبد الله بن خميس المرر، يتواجد بشعاره ولونه الجميل المميز على ظهر كذا في هذا التحدي. بينما اللي وصلت على المركز الثالث هذه مسندم تتواجد بدورها للسيد زايد بن محمد بن زايد المنصوري، يقدم مسندم في هذا التحدي. وتابع الوصول في المركز الرابع القادمه هلبه لشعار سيد سعيد بن محمد بن قدران المزروعي، واللي تليها القادمه مشاهدينا الاعزاء حفله للسيد احمد بن عبد الله بن ضاحي، تتواجد في المركز الخامس في هذه اللحظات. خمس المراكز الاوائل، الخمس المراكز الاولى التي سيطرت من خلال هذا الشوط. نعود ونتراجع الى المركز السادس ونرى ملوح القادمه بشعار سيد راشد بن هادم بالضحاك المنصوري. يا ابو الضحاك يا ابو سعيد، ما شهدنا في هذا الموسم، ما شهدنا ملوح بالشكل المطلوب والاداء اللي اعتدنا من ملوح الانجازات والفوز والانتصار والزعفران، ولكن
الموقع لسيد راشد بن هادم الضحاك المنصوري، والكايدة قادمة، الكايدة لشعار السيد سعيد بن محمد برصاص المنصوري تتواجد في هذا التحدي وهذا الشعار يقدم اسماء كبيرة. شعار سعيد بن محمد برصاص المنصوري في هذا العالم الساحر. وتابع بشاير بشاير بشاير، يتذكروني يا ابو فارس، يتذكروني بشروني عنك ما يدرون عني، ما دروا باللي شغل فكري وظني. يا راعي بشاير، يا احمد، يا بن خلف، يا بن براك، يا المزروعي، يتقدم مع هذه الذلول. وتابع الوصول والاداء، يا سلام، وصلت رهو القادمة لشعار منصور بن سيف بن علي بن دري المنصوري. وش بقول وش بخلي من هذه الجواهر الثمينة، من هذه المعادن، معادن الاصايل تتواجد وترقص على ارضية هذا الميدان، ميدان الاصالة، ميدان التراث، ميدان الخير والمحبة والسلام، ميدان الظفرة الذي يشهد هذا المعترك. وتابع اللي وصلت امجاد ومحمد بن راشد بالسم المنصوري، وكذلك وصلت القادمة حرب ولا يبنابها طاري بشعار خلفان، او عفوا خالد بن حمدان بن غانم الفلاحي يقدم حربه في هذا الشوط. وانتقل الى شعار بن هميله، يتواجد مسلم بن احمد بن حمد بن هميله المزروعي يقدم مكيده. هكذا نتيجتنا للمراكز المتقدمه في هذا الشوط. وبنعود وياكم الى مسار التحدي، الى المجموعه الاولى، الى المجموعه الاولى. يا سلام، والمجموعه الاولى تحتضن تقريبا 5 اسماء، 5 اسماء في محور مشاهدينا الاعزاء، ومحور الابطال مع الفوز والانتصار. الله، يا صعبة لا زالت صعبة في موقف صعب للغاية، صعبة على كل المشاركين حتى هذه اللحظات. يتقدم السيد احمد بن خلفان بن عبيد المزروعي على بداية هذا الشوط، وعلى الميمر ركز هنا مشاهدينا الاعزاء. تتواجد صعبة لا زالت، و2 كيلو متر انقضت يا علي الميمر 6 كيلو مترات، خلاص خلصنا عليها 6 كيلو مترات، وتبقت 2 كيلو متر. 2 كيلو متر والله ما بسيطة، 2 كيلو متر عن 10 كيلو، عن 10 كيلو يا علي الميمر. يا من تتابع صعبة العايدة ملكيتها السيد احمد بن خلفان بن عبيد المزروعي. قذا تدخلت مشاهدينا الاعزاء في هذه اللحظات، واعلنت التفوق وانتزاع الصدارة بمقدمة هذا الشوط للسيد احمد بن عبد الله بن خميس. المرر الكيلو ونص الكيلو متابعينا مشاهدينا الاعزاء. وصلت الاسماء العملاقة، وصلت مسندم. تفاجأ الجميع في هذا الموقع المثير، ما شاء الله على مسندم. غيرت النتيجة بعد ما كانت في الصفوف المتاخرة، نالت على شرف الانتصار في هذه اللحظات. تتقدم مسندم لسيد زايد بن محمد بن زايد المنصوري، يتقدم معها بهذا الشعار الكبير بتحدياته. ينطلق مع مسندم بوجود تحدياته متابعينا الاعزاء بحثا عن نقطة ثالثة في صباح هذا اليوم. المركز الثاني تأتينا صعبة، احمد بن خلفان بن عبيد المزروعي. والمركز الثالث، هذه حفلة تتواجد المركز الثالث السيد احمد بن عبد الله بن ضاحي، تقترب على المركز الثالث. والمركز الرابع رفعت راية التحدي، رحو قادمة لمنصور بن سيف بن علي بن دري المنصوري. تدخلت من المركز الرابع الى المركز الثالث الى المركز الثاني، وفي طريقها للمنافسة مع المسندم. الله، حركنا يا بن محوش واذهب بنا الى مسندم، مسندم الجميلة، مسندم الحلوة. يا سلام يا سلام يا سلام. الله، هذا الشعار اللي عودنا لو تحدثت من اليوم للصباح الباكر ما اوفي في حق هذا الشعار بإنجاز
محمد بن محمد بن زايد المنصوري. وابعد سلامي وتحياتي، بلغوا سلامي محمد بن زايد المنصوري، وسلام مع فوز مسندم وانتزاع نقطة ثالثة في صباح هذا اليوم لوجود شعار زايد بن محمد بن زايد المنصوري، وانتزاع مسندم ناموس شوطنا الخامس في هذا الصباح. تهانينا وسلام يا بن زايد، سلام. المركز الثاني إشعار بن دري، والمركز الثالث مشاهدين الأعزاء وصلت في حربة خالد بن حمدان بن غانم الفلاحي، والرابعة الكايدة لسيد سعيد بن محمد برصاص المنصوري. ثلاثة زين الكايدة. الثالثة مبارك. مشاهدين الأعزاء بنشوف الثالثة، المركز الثالث يا مبارك. الثالثة رقم 9 اللي هي حربة، وفي المركز الثالث للسيد خالد بن حمدان بن غانم الفلاحي، والرابعة فعلا الكايدة سعيد بن محمد برصاص المنصوري. انت الصح يا بن محوش. الثالثة في المركز